الخليجية وفكرة ان هي منعقدة كمان في قطر يعني لدعم خارطة الطريق في مصر، شفت الموضوع ده ازاي؟ تابعته النهاردة ازاي؟ بكل تأكيد اللي حصل النهاردة من قرارات القمة هو استكمال لقرارات البيان او الاطار الاتفاق التكميلي لقمة الرياض الاستثنائية الشهر الماضي اللي تم فيه احداث المصالحة الخليجية القطرية وتقديم الضمانات القطرية فيما يتعلق بتسوية كثير من الملفات الخلافية بين دول الخليج وقطر من ناحية، وايضا فرض السعودية والامارات على قطر ان تكون مصر الشق الثاني في هذه المصالحة فيما يتعلق بالمصالحة المصرية القطرية. واعتقد ان هناك وثيقة تم التوقيع عليها في اتفاق الرياض التكميلي مترجمت اليوم بشكل عملي في قمة الدوحة من خلال مجموعة من التفاهمات تم الاتفاق عليها فيما يتعلق براءة الصدع داخل البيت الخليجي وتحقيق المصالحة الخليجية القطرية في المقام الاول، وترجم ذلك عمليا في البيان اللي احتوى على فقرة كاملة فيما يتعلق بالوضع السياسي في مصر والاعتراف الكامل والتأييد والتشجيع والتعزيز لخارطة المستقبل وخارطة الطريق وخطوات الرئيس السيسي بالاسم كما تم ذكره في البيان الختامي وقرأه عبد الله زيان رئيس او امين عام مجلس التعاون الخليجي. وتم الاتفاق على توفير كافة اوجه الدعم السياسي وايضا الاقتصادي في المرحلة القادمة لمصر وتشجيعها في مواجهة الارهاب ووضع كل الامكانيات الخليجيه لمساعده مصر الخروج سريعا من عمليات الارهاب او مواجهه كثير من اعمال الارهاب اللي تجرى في سيناء تحديدا. وبالتالي هذا ترجمه عمليه للاطار التكميلي او البيان التكميلي لاتفاق الرياض القمه الاخيره اللي من خلالها طالب العاهل السعودي الملك عبد الله بن عبد العزيز وسائل الاعلام في كل الاطراف في كل الدول العربيه بان تنحوا منحى جديد واتاحه الفرصه امام تحقيق المصالحه الخليجيه المصريه خاصه. لا انا عايز اركز على كلمه وسائل الاعلام في كافه هذه الدول، كافه هذه الدول بما فيها قطر بما فيها قناه الجزيره طبعا في الاول قطر في المقام الاول. هتساليني تقولي لي اصل احنا ما عندناش الحقيقه وسائل اعلام في اي من هذه الدول متربصه بمصر او يعني تشيع حتى اخبار يا ريتها صح خطا عن مصر الا قناه الجزيره. بالفعل هو المفروض البند ده او الجزئيه دي تتحدث عن الجزيره تحديدا ولا ايه؟ بالفعل اتفق معاكي في هذا الطرح تماما، وارى ان الهدف من هذه الدعوه كانت ان تتاح الفرصه لتهيئه الاجواء حتى تلتزم قطر بالاطار الزمني اللي اتفقت عليه حسب المعلومات من ذلك الوقت في بيان الرياض او في قمه الرياض الشهر الماضي. طلبت مهله اعتقد اكثر من شهر بقليل فيما يتعلق بإتاحة الفرصة أمامها حتى تستطيع تسوية خلافاتها مع مصر وتبدأ بخطوات عملية. أرى أن قمة الخليجية اليوم قمة الدوحة اليوم كانت ملزمة لقطر عندما يخرج هذا البيان الختامي اللي فيه فقرة كاملة من 4 بنود خاصة بدعم مصر في المرحلة القادمة ويخرج باسم بيان الدوحة. أعتقد أن قطر سيكون لزاما عليها في الأيام القادمة تبدأ تفعيل ما تم الاتفاق عليه في وثيقة الرياض الاطار التكميلي، لان دول الخليج او دولة السعودية والامارات لا يمكن ان تضحي بقيادتها بشعبيتها وبحضورها. بس هل نقدر نقول ان قطر التزمت باتفاق الرياض؟ يعني اتفاق الرياض بقاله ايه داخل في شهر دلوقتي مثلا تقريبا؟ اقل من شهر. طيب من ساعة ما صدر الحقيقة وهم قالوا من وقتها انه الموضوع الخاص بقناة الجزيرة وموقفها من مصر انه الموضوع ده في خلال شهر هيكون اتحل. معلش ليه شهر؟ ليه مش اتفقنا فخلاص نوقف من دلوقتي؟ يعني مش فاهمه، يعني انا اقعد اهدمك شهر وبعدين اوقف ولا ايه؟ هم في قطر التزموا فيما يتعلق بالمصالحه الخليجيه فقط. بالنسبه للشق المصري حتى هذه اللحظه قطر لم تتخذ اي مبادره وما كانت مواقفها سلبيه، ونفس النهج اللي بتسير عليه قناه الجزيره ربما يكون في اليومين الاولين بصدور وثيقه او اتفاق الرياض كانت هناك الى حد ما بعض المؤشرات التي تدل على انه سيكون هناك مناهج جديد، ثم عادوا مرة ثانية او عادوا القارة لنفس النهج من عمليات التحريض والدس وما الى ذلك. تمام. الان قمة الخليج وضعت في بيانها الختامي وتم الاتفاق على مجموعة من القرارات ومفاعيل قرارات. القرى الان في الملعب القطري امامك من الان حتى 10 ايام اذا لم يكن هناك توجه جديد في مؤشرات الخطاب الاعلامي القطري من خلال قناة الجزيرة والالتزام كما قال وزير خارجية البحرين منذ 4 ايام في حوار للجاردن البريطانية ان قطر تعهدت امرها امام القمة في الرياض
ستغلق الجزيرة مباشر مصر، وما يكون امامها فرصة للتحول الكامل اعلاميا خلال المدة المحددة او المهلة المتفق عليها في قمة الرياض. واذا لم تلتزم قطر؟ قال ذلك وزير خارجية البحرين عن جلسات المؤتمر في ذلك الوقت، وكانت بمثابة تسريبات مؤكدة من وزير خارجية البحرين. الآن قطر لديها فرصة 10 أيام بعد قمة اليوم حتى تنهج نهج جديد وتسعى لإحداث نوع من التلاقي والاتفاق مع المواقف المصرية إذانا لما تم الاتفاق عليه في قمة الدوحة، لأنها ذكرت الدعم الكامل لخريطة الطريق وللرئيس السيسي وتشجيع مصر بمكافحة الإرهاب ووضع الإمكانيات الخارجية لمساعدة مصر باعتبارها الركيزة العربية الأساسية فيما يتعلق بحفظ الأمن القومي العربي. أمامنا فرصة وعلينا أن ننتظر، ولا يمكن بأي حال من الأحوال بعد بيان اليوم أن يكون هناك مناص أو هروب أو محاولة لإفلات القطر. والله لو 10 أيام نستناهم وبين بالفعل أعتقد أن احنا خلاص قربنا، وخلال 10 أيام ستتحدد الوجهة أو البوصلة. هل ستستمر قطر في نفس النهج أم سيكون هناك منهج أو تمام. أنا بشكرك جدا الكاتب الصحفي الأستاذ أشرف العشري مدير تحرير الأهرام.